تحزم تحزم خويي تحزم، ننصحهم ننصحهم ولا حدا بيسلم، شد حزامك شده. ثقيل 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 ولا ثقيل ولا ثقيل ولا. ثقيل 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 ثقيل. طبعا بعيد والحمد لله والشكر، الله رزقنا بواحد والثاني راح مصور. ولا عيونكم ثقيل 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 ثقيل. ابو زيدون عيونك عم رحيم طبعا بصفة قاعد، بس هن اجن بعيدات وكلها والحمد لله والشكر. وثقيل ابو عباس احمد ثقيل، ابو مصطفى ثقيل، اسامة ثقيل، سادتنا المقاصيص ثقيل، اهل دياله شلع قلع ثقيل، عباس على ثاير ثقيل. تحياتي. ما ضاع تعبكم، ما ضاع تعبكم ان شاء الله. ها؟ الصيد طبعا شغلته يم الله ترى مو يم كسري. ثقيل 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 ثقيل. عمو طبعا هاي اجواء ممطره، مو يعني صدق اجواء الصياد. هذا الجو الصيد، ها هذا الجو يريد الصياد يسال على الجو الملائم له. إيه. عزيز هو هذا ثقيل، وهذا الثقيل ثقيل، وش تسوي؟ والرزق على الله، او الرزق على الله. تحياتنا للجميع.